أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه يهدي الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما بعد، أخوتي في الله، هذا هو اللقاء الثاني من الحديث الذي بدأناه في الأسبوع الماضي، السيرة النبوية، دروس وعظات وعظات. قلنا يا أخوتي في الله إن شاء الله كل فترة سوف يكون فيه اختبار في السيرة، هذه الدروس. طبعا المحاضرة التي كانت في الأسبوع الماضي إن شاء الله في بعض النسخ للإخوة الذين يعني هيهتموا بطلب العلم، عايز يدرس السيرة دراسة تفصيلية بدروسها وأهم الأحداث التي سوف نتعلمها منها. إن شاء الله يأخذ نسخة بإذن الله تبارك وتعالى بعد المحاضرة اليوم. سؤال يا إخوة اليوم: هل نحن بحاجة إلى تعلم سيرة النبي صلى الله عليه وسلم؟ احنا طبعا في الدرس الماضي بدأناه بأهمية السيرة عند السلف، لأن علي بن حسين بن العابدين قال: كنا نعلم السير والمغازي كما نعلم السورة من القرآن. زي ما يعلم ابنه يقرأ السورة من كتاب الله تبارك وتعالى يعلمه السير والمغازي. فطبعا لما نسأل سؤال: هل نحن بحاجة إلى تعلم سيرة النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال رب العالمين سبحانه وتعالى في كتابه: كلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. إذا كان قلب سيد الأنبياء وهو النبي صلى الله عليه وسلم يزداد ثبوتا بسماع قصة نبي دونه، فأحرى أن تزداد قلوبنا إيمانا ويقينا بسماع قصة سيد الأنبياء وهو الرسول صلى الله عليه وسلم. الله عز وجل يقول لنبيه بأنه يخبره بقصص الأنبياء السابقين ليثبت قلب النبي صلى الله عليه وسلم. فنحن نريد أن تزداد قلوبنا ثباتا دراسة سيرة النبي صلى الله عليه وسلم عندما تعلم أن العاقبة للمتقين. قال الله عز وجل في كتابه: أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. الإسلام يا إخوة من مجمله كلمتان: كلمة التوحيد وكلمة الرسالة. وما أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. فكلمة التوحيد هي لا إله إلا الله، وكلمة الرسالة هي محمد رسول الله. فكأن الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم هو الشطر الثاني من الدين، وتعرف نبيك صلى الله عليه وآله وسلم. الأمر الثالث: قال الله عز وجل في كتابه: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. كيف يكون لنا أسوة حسنة في النبي صلى الله عليه وسلم ونحن لم نعرف ماذا فعل النبي صلى الله عليه وسلم في بيته، وكيف عامل زوجاته، وكيف عامل أصحابه، وكيف كان النبي صلى الله عليه وسلم في السلم، وكيف كان في الحرب؟ إذا معرفة النبي صلى الله عليه وسلم فرض عين لا يتم الواجب به، وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. الله أمرنا أن نقتدي بالنبي صلى الله عليه وسلم. طيب كيف يا إخوة؟ والله يقول: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، ونحن لم نعرف أصلا سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. ولكن يا إخوة بحاجة إلى مسلم قدوة. كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم قرآنا يمشي على الأرض، فنحن نحتاج إلى رجال حاله كحال النبي صلى الله عليه وسلم. أنت مطالب أن تقتدي به، أن نقول أيضا المصاحف تمشي على الأرض. أيضا إخوتي في الله نحتاج إلى المسلم الذي إذا حدثك فهو صادق، وإذا عاملك فهو أمين، إذا استثيرت شهوته فهو عفيف. هذا الذي له قدوة بنبينا صلى الله عليه وآله وسلم. نسب النبي صلى الله عليه وسلم وحسبه: أولا نسب النبي صلى الله عليه وسلم، قال تعالى: محمد رسول الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب ويكنى أبا القاسم. قلنا للنبي صلى الله عليه وسلم كان 4 من البنات، 3 من الذكور، منهم إبراهيم فقط الذي هو من ماريا القبطية، والباقي كلهم من خديجة رضي الله عنها. فالذكور القاسم الذي كان يكنى به النبي صلى الله عليه وسلم قال أبو القاسم، والطيب أو الطاهر، ولا أولاد النبي صلى الله عليه وسلم بالذكور. يكنى أبا القاسم. واهتمام العرب بأنسابها في الجاهلية أمر
لم يزده الإسلام إلا تماسكا وانتظاما. احنا عايزين نعرف يا اخوة ما هي الدروس والعبر التي نخرج بها من علو نسب النبي صلى الله عليه وسلم. أول أمر يا اخوة شرف النسب من لوازم الدعوة، فلمز الداعي في نسبه يضعف بدعوته، ودليله حادثة الإفك. ومما يؤكد أن النبي صلى الله عليه وسلم شريف النسب قوله صلى الله عليه وسلم: خرجت من نكاح ولم أخرج من سفاح من لدن آدم إلى أن ولدني أبي وأمي ولم يصبني من سفاح الجاهلية شيء. خرجت من نكاح. العرب كانت عندهم أنكحة فاسدة، يعني عندهم كان في نكاح اسمه نكاح الاسترضاع، أن رجل يقول لامرأتي اذهبي إلى فلان فاسترضعي منه، أو يأتي بعدة رجال، واحد شاعر والثاني خطيب والثالث رجل يقاتل، ويدخلهم على امرأته ظنا منه أن المرأة ستلد ولا في مواصفات هؤلاء. فكل هذه كانت من الأنكحة الفاسدة. الرسول صلى الله عليه وسلم قال: لن يصبني من سفاح الجاهلية شيء، إنما ولد وكان نسل النبي صلى الله عليه وسلم من لدن آدم، قال: إلى أن ولدني أبي وأمي من نكاح شرعي، ليس من سفاح كما هو الحال عند العرب في الجاهلية. وقال: إن الله اصطفى من ولد إبراهيم إسماعيل، واصطفى من بني إسماعيل بني كنانة، واصطفى من كنانة قريش، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم. اختاره الله عز وجل من أحسن الناس بيتا، بإذ اصطفى الله عز وجل من ولد إسماعيل، اصطفى من ولد إسماعيل كنانة، واصطفى من كنانة قريش، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفى نبينا صلى الله عليه وسلم من بني هاشم. الأمر أيضا إخوة بالله أبو سفيان لما سأله هرقل على النبي صلى الله عليه وسلم قال: هو فينا ذو نسب. بدأ أبو جهل كان في المشرك وبيشهد النبي صلى الله عليه وسلم بعلو نسبه، قال: هو فينا ذو نسب. ولذلك قال أبو سفيان قال هرقل: وكذلك الأنبياء تبعث في أنساب قومها، يعني النبي يكون من أفضل الناس نسبا. والمشهور إخوة بالله أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عندما وضع ديوان العطاء، ديوان العطاء ده جزء من بيت المال بيعطي فيه الايه؟ العطاء للرعية وللناس. كتب الناس على قدر أنسابهم، فبدأ بأقربهم نسبا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فعمر بن الخطاب بدأ يعطي للناس، أعطاه كل واحد بدأ بنسب مين يأخذ أشرف نسب؟ ونسب النبي صلى الله عليه وسلم، فبدأ بأقربهم نسبا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقالوا، ومن بعض قالوا: يبدأ أمير المؤمنين بنفسه. يبدأ عمر بن الخطاب يخلي أولاد عمر وعمر ومن معه. فقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: لا، ولكن دعوا عمر حيث وضعه الله. ضعوا عمر في المكان اللي ربنا وضعوا فيه، وليس مقدما على أبي بكر وأبي نسب النبي صلى الله عليه وسلم. فبدأ بأهل البيت ثم من يليهم حتى جاءت نوبته في بني عدي، وهم متأخرون عن أكثر ذكور قريش. يعني برضه كمان حتى مش نسب ده، كمان فرض متأخر عن هؤلاء. وهذه الشهادة أيضا قدمها جعفر بن أبي طالب، حتى قال لما وقف أمام النجاشي قال: حتى بعث الله نبيا منا نعرف نسبه وصدقه وأمانته. نعرف إيه؟ نعرف نسبه. طبعا هذا وقدمها المغيرة بن شعبة بين يدي ملك فارس في غزوة القادسية. في غزوة القادسية ماذا قال؟ قال: لقد بعث الله إلينا رجلا معروفا نعرف نسبه ونعرف وجهه ومولده، فأرضه خير أرضنا، وحسبه خير أحسابنا، وبيته أعظم بيوتنا، وقبيلته خير قبائلنا، وهو بنفسه كان خيرنا. الصحابي يشهد المغيرة بن شعبة لمين؟ علو نسب النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وذلك يا أخوة ما أحوج الدعاء الآن أن يفقهوا هذا المعنى، خير المعالم الصالح الحسنة، ويكونوا ليرفعوا العلم ويقدموا للناس ان هذا لما يكون رجل له نسب ويدعو الى الله تبارك وتعالى. هذا يا اخوه يعني انما هو نصر للدعوه الى دين الله تبارك وتعالى. ايضا يا اخوه الامر الثاني شرف النسب سياج للداعيه من السفهاء، عندما قال لوط عليه السلام لقومه عندما ارادوا ايذاء ضيفه قال: لو ان لي بكم قوه او اوي الى ركن
شديد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تحكيما على قوله رحم الله لوطا كان يأوي إلى ركن شديد ولكنه عني عشيرته فما بعث الله عز وجل بعده نبيا إلا بعثه في ثروة من قومه. ثروة عزة ومنع. ومما يشهد له قول الله تعالى قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول إن لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. لذلك يا أخوة لما ننظر إلى المرحلة المكية كلها التي استمرت كم سنة؟ 13 سنة. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحياها في منعة من قومه وعشيرته الأقربين من بني هاشم والمطلب. وخاضت قريش بعضها الحرب ضد النبي صلى الله عليه وسلم لكنها لم تتمكن من الليل منه وهو طبعا في هذه المنعة والعصبة من قومه. وما انتهى الحصار بعد 3 سنين إلا من خلال هذه العصبية القبلية. الأمر الثالث يا إخوة من أبطأ به عمله لم يسرع به نسبه. لابد تعلم أنت طبعا احنا دلوقتي الآن تجد الناس أقول لك والله ده فلان شريف فلان هذا وضيع وطبعا كأنه شريف يعني لا يعمل ويبقى مقدم على الناس يقول لك وجود على أسياد الناس ولا يزوجون إلا من كان مثله أو ينتمي إليهم. وهذا كله يخرج من الجهل. هذا كلها من أمور الجاهلية. من بطأ به عمله ولم يسرع به نسبه. قال الله عز وجل ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. امرأة نوح وامرأة لوط هذه زوجتا نبي. هل نفعهم يا اخوه لزوج النبي؟ طب ابن نوح عليه السلام مات كافرا ابوه نبي من العزم من الرسل. فقال صلى الله عليه وسلم لفاطمه رضي الله عنها يا فاطمه بنت محمد سليني من مالي ما شئت لا اغني عنك من الله شيئا. سليني من مالي لا اعطيك لكن مع الله تبارك او عند الله تبارك وتعالى لا اغني عنك من الله شيئا. لذلك يقول لما ترى انت هذا قال الشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب في كتاب التوحيد قال إن كان سيد العالمين لا يغني عن سيدة نساء العالمين شيئا من يخوى يغني؟ فاطمة سيدة نساء العالمين. والرسول صلى الله عليه وسلم سيد رجال العالمين. إن كان هو لا يغني عن فاطمة رضي الله عنها شيئا من يغني يا أخوة؟ العباد ممكن يغني سوقي ولا يغني من شيخ الطريقة يغني عنك من الله تبارك وتعالى شيئا. يغني عنك أنك شريف وأنك وضيع. قد رفع الإسلام سلمان فارس وخفض الشرك الشريفة أبا لهب. ولهب هذا إخوة عم النبي صلى الله عليه وسلم. هل نفعه؟ لم ينفعه. يجب الإنسان أن يتكل على نسبه وعلو نسبه والله ده أنا شريف وهذا طبعا الآخر وضيع. نعم هذا أمر الإنسان يعني يفتخر به ولكن لا يصل إلى حد أن هو يعني يصل. أنا سمعت أحد مشايخ الطرق بيقول إن حسنة الشريف ب30 يعني هو دول حتى بيتعاملوا زي الناس يعني تاخد الحسنة 10 وياخد على إيه؟ والسيئة ياخد على 3 يعني يتحسب عليها ب3 سيئات يعني سيئتهم زي سيئات الناس وهم طبعا كلهم سيئات يعني تاخد على حساب اللي أنت بتقوله ده أنت يعني طبعا قاعد الشيخ بكركر في جوزن وطبعا وقت الصلاة يؤذن بجواره ولا يكون يصلي. ليه؟ ده يصلي طبعا فين؟ وصل إلى أن انفصل. لكن وصلنا حتى انفصلنا فصل الله بقابه من يهديهم. خلاص؟ أقول لك أنا وضعنا فلان ده وصل إلى وعبر ربك حتى يأتيك اليقين. هو عندما يجي اليقين يقول كفاية على كده. كفاية الصلاة وسيبنا الصلاة للناس اللي لسه إيه وذلك أنت هم تتكلم معاه هم يقوى درجة العبادة عندهم أقل درجة العبادة أقل درجة عندهم. يعني ترتيب الناس عندهم العابد والمريد والعارف. المريد هذا أعلى درجة من العابد. يعني أنت بعد تصلي الليل كله تحفظ القرآن وتقرأ وتصوم ده أنت أقل درجة من درجة العبودية. هذه يا أخوة ربنا وصف بها النبي صلى الله عليه وسلم في أعلى وأشرف المقامات.
مقام الإسراء قال سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. مقام التنزيل الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. مقام التحدي وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. أعلى درجة يأخذ درجة العبودية. ما يمكن واحد يقول والله أنا درجة العبودية درجة قليلة، وطبعا المريد أعلى من العابد، والعالم بالله ده عالم مرحلة على المرتبة ليه؟ اللي طبعا بيستغني فيها عن الوحي. يقول لك حدثني قلبي عن ربي. يعني الرسول كان بينزل جبريل يكون واسط، يعني كان النبي صلى الله عليه وسلم انقطع عنه الوحي حادثة الإفك شهر كامل، والناس يخوضون في عرض رسول الله. ما قالش النبي حدثني قلبي عن ربي منتظر إلى أن ينزل عليه الوحي، لكن ده على طول مباشرة كده حدثه قلبه عن ربه. يعني ده درجة أعلى من درجة النبوة كمان، لأن النبي يحتاج واسطة وجبريل عليه السلام وده لا يحتاج واسطة أبدا، إنما هو طبعا يعني الأمور بيتلقى مباشرة. خلاص يا إخوان؟ طيب يبقى من بطأ به نسب من أبطأ به عمله ويسرع به نسب، وده ليس حديث بس المقولة يعني. الرسول صلى الله عليه وسلم قالت له السيدة عائشة يوما يا رسول الله عبد الله بن جدعان كان يقري الضيف ويصل الرحم ويفعل أينفعه ذلك؟ كان مشت في الجاهل، كان بيصل الرحم ويفعل أينفعه ذلك؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم لا ينفعه هذا، لأنه لم يقل قط رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين. ما قالش ربنا رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين، ما ينفعه ذلك. مع ان كان بعض الناس يقول لك والله دول النصارى بينفقوا وفلان ده بيعمل ويعطي وهل ده ينفعه؟ لا ينفعه ابدا. فرق يا اخوه بين اعمال الخير، اعمال الخير تصدر من اي احد. لا ربنا يقبل الا من ايه؟ لا يقبل عمل الا من موحد. لا يقبل عمل الا من انسان موحد يشرك بالله عز وجل شيئا. وفي الحديث هذا قبر آمنة بنت وهب استأذنت ربي أن أزور قبرها فأذن لي، استأذنته الاستغفار لها فأبى علي. ويسأل ربنا أن يزور قبر أمه فأذن الله له فأذن أو فاستأذنه أن يستغفر لها، فلم يأذن الله عز وجل له أن يستغفر لأمه وهي أم النبي صلى الله عليه وسلم. وجاء عربي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إن أبي كان يصل وكان فأين هو؟ قال في النار. عربي يسأل عن أبوه فالنبي قال له في النار. فكأن الأعرابي وجد في نفسه من ذلك، فلما قفى دعاه النبي صلى الله عليه وسلم فقال إن أبي وأباك في النار. يبقى من بطأ به عمله لم يسرع به نسب. إياك أن تتكل على علو النسب، والله طبعا يعني جدي كان صالح وكان ما ينفعك إلا عملك أنت. الأمر الرابع يا إخوة الحث على التسمي باسم النبي صلى الله عليه وسلم، والنهي عن التكني بكنيته أثناء حياته فقط. في الحديث كان النبي صلى الله عليه وسلم في السوق فقال رجل يا أبا القاسم. يبقى الرسول اسمه محمد صلى الله عليه وسلم. كنيته الكنية يا إخوة تكون بأب أو أم، تروح تقول له أبو فلان تقول كنيته. فالرسول كنيته مين؟ أبو القاسم. فالرسول صلى الله عليه وسلم في السوق فنادى رجل فقال يا أبا القاسم، فالتفت النبي صلى الله عليه وسلم إليه فقال الرجل لم أعنك، يعني لا أقصدك. بس الرسول التفت قال النبي صلى الله عليه وسلم تسموا باسمي ولا تكتبوا بكنيتي. يعني اسم أبو القاسم كنية أبو القاسم في حياة النبي حرام، لا يجوز الإنسان أن يتكلم به. لكن بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم يجوز أن يسمى نفسه أبو القاسم؟ نعم يجوز. نعم يجوز أن يسمي نفسه أبا القاسم. قال فالتفت النبي صلى الله عليه وسلم فقال إنما دعوت هذا، فقال النبي تسموا باسمي ولا تكتبوا بكنيتي. قال ابن حجر وقال المالكية هو خاص بحياته صلى الله عليه وسلم، وسمي النبي صلى الله عليه وسلم وهو اسم النبي صلى الله عليه وسلم لم تعهده العرب،
يعني اسم محمد العرب ما كانش تعرفه أبدا، اسم محمد. ولما سئل جده عن ذلك قال سميته محمدا لأحمده أهل الأرض وأهل السماء. ومن بر الأبناء أن يحسن الرجل اسم ولده. في الحديث قال النبي صلى الله عليه وسلم خير الأسماء عبد الله وعبد الرحمن، وأصدق الأسماء همام وحارث. أصدق الأسماء همام ده همام بالسيئات خلاص، وحارث هذا اسمه إيه؟ قال أصدق الأسماء. وشر الأسماء حرب ومر. حسن لكل إخوة إنسان قالوا له من اسمه نصيب خلاص. يعني واحد سمى بنته مثلا غرام، واحد كل شيء يروح يا غرام، تعالي يا غرام، مش افعل كده يا غرام. طب انت تنتظر ايه من غرام؟ تهيئه في الغرام. وانت سبحان الله يعني ايه؟ يعني كل واحد له من اسمه نصيب. ولذلك ياخذ حتى في تسميه الابناء قالوا يعني لا تسمي ولدك باسم رجل، يعني حتى وان كان الاسم حسن لكن بيتسمى به رجل فاجر. سمى به رجل ايه؟ يعني واحد سمي له مهند مثلا. تقول له مهند يفتكر مين؟ هيفتكر السيف مهند، ولا يقول لك طبعا انت ايه؟ حتى الاسم لما تيجي انت طب عايز ابنك يبعد عن هذه الشخصيات وعن هذه الناس، وانت مسميه بنفس الاسم اللي هو ايه؟ المخالف هذا. ولذلك سبحان الله يا اخوه يعني الانسان لابد يحسن اختيار الاسماء. يحسن اختيار ايه؟ اختيار الاسماء. كل واحد له من اسمه نصيب. سميه يا اخي باسماء الصحابه، سميه باسماء الانبياء، عشان لما يكون قدوه تقول انا عايز تبقى زي ايه؟ حمزه بن عبد المطلب خلاص. واذا ان تكون مثلا مثل فلان، مثل فلان شخصيه حسنه ولا انسان صالح، فلا بد يحسن الانسان تسميه ايه؟ تسميه ولده. لذلك شوف الرسول صلى الله عليه وسلم والنبي غير اسماء ناس كثيره، الى ان اسماء واحد يسمي نفسه حرب، يسمي نفسه صخر، يسمي نفسه غضب، ولا يسمي نفسه طبعا هذا ايه؟ يعني الاسماء القبيحه. الرسول يا اخوه له اسماء، من اسمائه قال لي 5 أسماء: انا محمد صلى الله عليه وسلم، واحمد، وانا الماحي الذي يمحو الله به الكفر، وانا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي، وانا العاقب. وفي حديث اخر في صحيح مسلم عن ابي موسى الاشعري كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسمي لنا نفسه اسماء فقال انا محمد واحمد والمقفي والحاشر ونبي التوبه ونبي الرحمه. كل اسماء الرسول صلى الله عليه وسلم. قال البيهقي زاد بعض العلماء سماه الله في القرآن رسولا نبيا أميا شاهدا مبشرا نذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ورؤوفا رحيما ومذكرا وجعله رحمة ونعمة وهادية. كل هذا نوصف النبي صلى الله عليه وسلم بهذه الايه؟ الوصف. السادس يا اخوه الدلالات والعبر السابقه للذكر فيما يتعلق بنسب النبي صلى الله عليه وسلم ان كانت تدل على شيء فانما تدل على قوله تعالى: الله اعلم حيث يجعل رسالته. الله اعلم حيث يجعل رسالته. ربنا يجعل النبي الذي اختار للرساله يصطفيه من خيره الناس، من خير الناس ومن افضل الناس. لماذا؟ هو طبعا بالفقره الاولى تكلمنا فيها عن نسب النبي صلى الله عليه وسلم، وعرفنا علو النسب هذا ينفع مين؟ الداعيه في دعوته. علو النسب هذا يعني ليس مفخر الانسان، هو طبعا بالنسبه لنا يقول لك والله طبعا يتكل على علو نسبه، وراينا طبعا الامثله على ذلك. ثانيا حسبه صلى الله عليه وسلم. الحسب هو الصفات الحميده التي يتصف بها الاصول ومفاخر الاباء. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم حسيبا في قومه، وقد علمت العرب له ذلك وأقرت به رغم أعدائها له صلى الله عليه وسلم. يعني العرب نفسهم معين وأعداء للرسول، ولكن أقروا للنبي صلى الله عليه وسلم بعلو حسبه صلى الله عليه وسلم. دروس والعبر والعظام. حسب النبي صلى الله عليه وسلم يا اخوان كان عربيا قرشيا متأصلا. هل العرب كان لهم محاسن ولا لا؟ زي ترى ان النبي يبعث نبيه من العرب. لم يأتي رسول من بلد الفرس ولا من بلاد الروم ولا من الصين انما اتى من العرب. لماذا يا اخوان؟ لبعض المآثر التي كانت عند العرب،
ولذلك سوف أذكر لك بعض أول شيء هو الذكاء والفطر. العرب أذكياء جدا، وأنت ترى هذا ما تجد أمة يا إخوة تحفظ كتاب الله عز وجل كأمة الإسلام. الطفل الصغير تلاقي 10 سنين بيحفظ كتاب الله تبارك وتعالى كاملا. ولذلك ذكاء العرب يا إخوة اتساع لغتهم. اتساع اللغة دليل على قوة حفظهم وذاكرتهم. العسل كان له 80 اسم. العسل واحد كم اسم؟ 80 اسم. وللثعلب 100 اسم. الثعلب نوع في اللغة العربية 200 اسم. وللأسد 500 اسم. والجمل قيل له 1000 اسم. وكذا السيف. ولا شك أن استيعاب هذه الأسماء وحفظها يحتاج إلى ذاكرة قوية جدا. لذلك أنت لما ترى في اللغة الإنجليزية ولا في اللغة الفرنسية ولا في اللغة الألمانية ولا في أي لغة من اللغات، الأسد له كم اسم؟ اسم واحد. ما تجد المفردات وهذه التراكيب إلا تجدها فين؟ لا تجدها إلا في اللغة العربية. وطبعا أخوة يعني نحتاج إلى ذاكرة قوية وحاضرة، وقد بلغ بهم الذكاء والفطن إلى الفهم بالإشارة فضلا عن العبارة. العربي يفهم بالإشارة فقط حتى قبل ما تتكلم، وذلك لفطنته. الأمر الثاني كرم وجود. العرب كانوا كرماء، وحتى يعني أن كرم العرب يعني طارت به الركبان وانتشر في الآفاق. أيضا من صفاتهم أهل شجاعة ومروءة ونجدة، وكانوا يتمادحون بالموت قتلا ويتهاجون بالموت على الفراش. أحد يمدح إن هو مات فين؟ مات مقتول في المعركة، واللي يموت على فراشه ده مذمة ومسبة بالنسبة إليه. ولذلك قال عن ترى لا تسقيني ماء الحياة بذلة بل تسقيني بالعز كأس الحنظل. ماء الحياة بذلة كجهنم وجهنم بالعز أطيب منزل. طبعا ده خطأ يعني عاذنا الله عز وجل من شره. شاعر مشرك، لكن هذا دليل ان هم انهم يعني عزة العرب. الامر عشقهم للحرية واباؤهم للضيم والذل. جلس عمرو بن هند ملك الحيرة لندمائه وسألهم هل تعلمون أحدا من العرب يأنف أمه خدمة أمي؟ يعني هو قاعد عمرو بن هند بيقول هل في واحد من العرب أمه تأنف أن تخدم أم الأمير أو الملك يعني على نفسه؟ امرأة تأنف أن تخدمها؟ فقيل له نعم، أم عمرو بن كلثوم الشاعر الصعلوي. قال فدعاه لزيارته ودعا أمه لتزور أمه. وقد اتفق الملك مع أمه أن تقول لأم عمرو بن كلثوم بعض الطعام له لي للطبق الذي بجانبه. فلما جاءت قالت لها ذلك، فقالت لتقم صاحبة الحاجة إلى حاجتها. فلما في الطبق ده كده صاحبة الحاجة تجيب تقوم إلى حاجتها. فأعادت عليها الكرة وألحت فصاحت ليلى أم عمرو بن كلثوم وذلاه. فسمعها ابنها فاشتد به الغضب، فرأى سيفا للملك معلقا للرواق فتناوله وضرب به رأس الملك عمرو بن هند. طبعا جاء أنشئ أبيات أبيات من الشعر. هذا طبعا أمورتي كانت عند إباءهم من الذل والضيق. أيضا يا إخوة الوفاء بالعهد وحكمهم للصراحة والوضوح والصدق. عرب وكفار ومسائل الجاهلية لكنهم صراحة ووضوح. رجل ما يكذب، يقول الكلمة سيف على رقبته. الآن تكتب عليه شيكات وتمضيه وتبسطه وتختمه وتعمل معاه كل حاجة، وفي الآخر يقول لك طبعا تلاقي الابن مضروبة، يقول لك الكتابة مش عارف ايه، وتلاقي الختمة البصمات بتاعته مش عارف جاب بصمات تانية. يعني هو بتجد أمور سبحان نسأل الله العفو والعافية. ودول كفار يعني عندهم كانوا يصدقون في القول، ما كان الواحد فيهم يكذب. ولذلك اسمع كده لأبو سفيان لما سألوا هرقل عن النبي صلى الله عليه وسلم، فقال أبو سفيان لولا أن يأثروا علي كذبا لكذبت. خايف إن هو يتخذ عنه كأنه كذاب. طب هو ده يقول ممكن يقف قدام هرقل يقول له كيف نسبوا فيكم والدواء من أسوأ الناس نسب. وأنت الآن يا أخو حتى في الخصومة
ما تجد الإنسان يعني حتى في الخصوم يراعي الدين ولا المروءة. إذا كان واحد يخاصم واحد يسأل يا فلان يقول أنت فلان حرام من الصبر، وهل دعاك خصوما لهذا؟ إذا الرسول قال وإذا خاصم فجر. وده بيسأل الرجل عن رجل عدوي، النبي يقول في وقت هذا التوقيت كان قريش أعداء للنبي صلى الله عليه وسلم، وأبو سفيان لم يكن أصلا مسلم، ومع ذلك لما يسأل عن النبي صلى الله عليه وسلم كيف نسبه فيكم؟ قال وفينا ذو نسب. هل يخدم؟ قال لا. هل يكذب؟ قال لا. هل من آبائه من ملك؟ قال لا. هذا رجل قبله قال ما خرج من قبل فقال مثل ما قال لا. أصحابه يزيدون أم ينقصون؟ قال بل يزيدون. من يتبعه الضعفاء أم السادة؟ هذا كله ما كذب ولا في واحد فقط. وذلك هم حبهم للصراحة وعدم الكذب. وذلك شوف احنا كمان ده بعد ما يجي الإسلام كمان هذه الأخلاق اللي كانت عندهم حسنة، الكرم والإباء وعدم الطين والصراحة والوضوح وعدم الكذب، يعني زادها الإسلام نورا وعلوا ومكانة فوق مكانته. أصبح الصدق يا إخوة في أشرف المقامات وفي أعلى المقامات والجهاد في سبيل الله. رجل يأتي للنبي صلى الله عليه وسلم، النبي يعطيه حقه من الغنائم، يقول له يا رسول الله ما بايعتك على هذا؟ يعني بايعتني عن أكثر من كده؟ قال بايعتك على سهم يدخل من هذا. الرسول صلى الله عليه وسلم يجد الرجل بين القتلى قد ضرب بسهم ما تجاوز السهم موضع إصبعه، وقال النبي صلى الله عليه وسلم أهو؟ قالوا نعم. قال قد صدق الله فصدق الله. صدق يقول لك في كل ما في كذب أبدا، ما يعرف الغش. وذلك الآن يعني غش في البيع والشراء، بس غش في أعمالنا، غش في حياتنا. ما ترى الإنسان يقول لك يعني سبحان الله تجد الحياة أنها قلما تجد الإنسان أمين صادق. الإنسان يخرج في هند بنت عتبة وكان في الجاهلية، لما الرسول بايع النساء قال بايعوني على لا تشركوا بالله شيئا ولا تسرقوا ولا تزنوا. هند بنت عتبة وضعت يدها على رأسها قالت يا رسول الله وتزني الحرة؟ هو الحرة ممكن تزني تفعل هذا؟ ما عندهم الحرة لا تفعل هذا في الجاهلية. ولذلك قالوا كما قالوا تموت الحرة ولا تأكل بثدييها. هذا طبعا لعز الكلام. فكان طبعا عندهم الصدق والوضوح. خلاص يا اخوان؟ فطبعا من الوقائع يا اخوه طبعا التي تدل على ذلك، خلاص، من الحارث بن عباد قائد قبائل بكر لقتال تغلب، وكان قائد مهلهل قتل او قتل ولد الحارث. مهلهل بن ابي صفره قتل ولد مين؟ الحارث بن عباد. وقال طبعا اقسم انه ان امسك قاتل ولده ان يقتله. وطبعا في حرب تسمى حرب البسوس فاسر الحارث بن عباد اسر مهلهلا وهو لا يعرفه. قال دلني على مهلهل بن ربيعه واخلي عنه. ودتي مهلهل هو القتل، وهو الحارث بن عباد اسر فما يعرفش مهلهل هذا. فقال له دلني عليه وانا هعتقك. فماذا قال له؟ قال عليك العهد بذلك إن دللتك عليه؟ قال نعم. قال فأنا هو. يقول له لا احنا الكلام ده لكن دلوقتي ده ابني خلاص اتفقت وتغدلت ابني ده انا من الجيش عشان اجيت، ولما تقع معايا في الأس تقول لي كمان ده كلام ايه يعني كان مش عارفين يصدر عليه نهار وساح ولا مش عارفين ولا كلام كان يعني هذا طبعا الامر ايه. فماذا فعل يا اخوان؟ قال فانا هو. وهذا طبعا وفاء ايه؟ وفاء نادر ورجوله يستحق الاكبار. خلاص. قال طبعا الرجل ما كان الا ان جز ناصيته فقط عشان ياتي بلده، اخذ جزء من راسي كده جزه بس من راسي وايه ثم تركه. خلاص يا اخوان. ايضا النعمان بن المنذر خاف على نفسه من كسرى لما منعه من تزويج ابنته، فاودع اسلحته وحرمه الى هانئ بن مسعود الشيباني،
ورحل إلى كسرى. يعني هذا الرجل كسرى أراد أن يتزوج فتاة كان اسمها حرقة بنت النعمان بن المنذر، فأراد أن يتزوجها. فطبعا العرب كانوا يظنوا أنهم غيرهم يسموا بالأعاجم، ورفض أن يزوج ابنته لمين؟ لكسرى. فما كان منه إلا أن توعده قال له اركب إليه. فلما جاءه هدده فرفض أن يزوجه ابنته، فأتى بالفيلة فسوى بمعالمه الأرض. تخيل كده الفيل يعني يدق واحد طبعا سوى كل ده، رفض أن يزوج ابنته. فترك بنته وأولاده عند مين؟ عند هاني بن مسعود الشيباني، ورحل إلى كسرى. بعد ما قتل كسرى النعمان بن المنذر أرسل إلى هاني بن مسعود وقال عايز يبعث لي أولاد النعمان بن المنذر وزوجته وبنته وكل من معه. خلاص يا إخوة. فطلب منه ذلك فرفض أن يسلمه هؤلاء. فطبعا كسرى جهز جيشا للقتال، فما كان من هذا إلا أن جهز جيشا من قبائل بكر وخطب فيهم قال يا معشر بكر هالك معذور خير من ناج مرور، إن الحذر لا ينجي من قدر، إن الصبر من أسباب الظفر، المنية والدنية، استقبال الموت خير من استدباره، الطعن في ثغر النحور أكرم منه في الأعجاز والظهور، يا آل بكر قاتلوا فما للمناية بد، واستطاع بنو بكر أن يهزموا الفرس موقع الضيقار بسبب هذا الرجل الذي احتقر حياة الذل والصغار والمهانة ولم يبالي بالموت في سبيل الوفاء بالعهد. الرجل قبل ما يموت قال له أولادي عندك أمانة. هل لما طلب منه التاني والله ده أنا كده عبد المأمور وأنا لا قبل لي بكسرى وسلموا الأولاد، هذا جمع أهله، ومع العلم يخبرهم أصلا ليس لهم قدرة على قتال كسرى، ولكن لما ثبت وغب انتصروا على مين؟ انتصروا عليه. من برضو الأخلاق التي كانت عند العرب الصبر على المكاره وقوة الاحتمال والرضا باليسير. كانوا يقولون البطنة تذهب الفطنة، ويعيبون الرجل أكل الجشع، وكانت له قدرة عجيبة على تحمل المكاره والصبر على الشدائد. وقد صبر قرابة النبي صلى الله عليه وسلم وأهله في الشعب وكم سنة؟ 3 سنوات حتى أكلوا أوراق الأشجار. طبعا 3 سنوات، وهذا يدل على إيه؟ على القوة. أيضا إخوة من الصفات التي كانت عند العرب قوة البدن وعظمة النفس، اشتهروا بقوة أجسامهم مع عظمة النفوس وقوة الروح. قوة الأجسام طبعا أنت شايف الأجيال اللي احنا لسه طالعة دلوقتي بفضل الله حاجات يعني تفرح قوي. شوف الواد يعني يقول لك في كام تسأله ده في كي جواد ولا كده 5 ابتدائي. تقاوم. طبعا هذا كله طبعا ايه؟ قوة العرب. معاذ بن عمرو بن الجموح يا اخوه عشان ترى بس انت يعني الصبر على المكارم. معاذ بن عمرو بن الجموح في احدى المعارك في غزوه بدر يا اخوه يسحب يده خلفه بجلده، فلما آزته وضع عليها قدمه حتى طرحها. لما ضرب ابو سفيان ضرب ابو جهل ضربه فحمل عليه المشركون فقال فطنه احدهم طنه قطع يده فلقيت اليد مقطوعه متعلقه بجلد. هل يترك الجهاد؟ بل ظل يقاتل كذلك، فلما استثقلت عليه قطعها. مش عارف ان هو ايه، لا يستطيع السير بها اليه في القتال واعاقته عن الايه؟ عن القتال. من يقدر يصبر على هذا؟ والشباب الفيسبوك كده اللي قاعد النهار كله على النت طول الليل كله طبعا بيجاهد على الفيسبوك في محاربه في مش عارف اقول ايه. فطبعا هل ده ممكن يقاتل في سبيل الله؟ هل ده ممكن يجي زي 73 زرة المدفع كده ويحمله طبعا وصار الليل كله زي الواد اشكالهم سبحان الله يعني لا يعمل السلاح الا في يدي بطل. ايضا يا اخوه من الصفات عندهم العفو عند المقدره وحمايه الجار. كانوا ينازون اقرانهم وخصومهم حتى اذا تمكنوا منهم عفوا عنهم وتركوهم ويأبون ان يجيزوا على الجرح. كانوا يرعون حقوق الجيره لا سيما رعايه النساء والمحافظه على العرض. نرى حق الجار محافظه على العرض، واحد ماشي عرض ده مصون ولا يصح ان يقترب على مين. قال شاعرهم
وأغض طرفي إن بدت لي جارتي حتى يواري جارتي مأواها. أغض طرفي إن بدت لي جارتي، مش أعترف في البلكونة قفل الباب بينظر يعني والله تجد هذا الأمور، يعني هذه المخازن التي حدثت عند الناس. العرب في الجاهلية وما كان عندهم دين. وشوف الشاعر الجاهلي ماذا يقول؟ وأغض الطرف إن بدت لي جارتي حتى يوالي جارتي مأواها. تختفي الجارة عن العيون، مش قاعد لا براح حرمة الجار ولا حرمة ذهب جارهم أن تراعي أولادك كأنهم أولاد، تحمي حماية الجار. وذلك الرسول لما حذر من أذية الجار قال أن يزني الرجل ب10 نسوة أيسر عليه من أن يزني بامرأة جار. ليه يا أخوة؟ لأن الذي يزني بحليلة جاره ده إنسان ما عنده مروءة أصلا، فضلا عن أن يكون عنده دين. المفروض إن لم يكن عندك دين يبقى عندك مروءة. حرمة الجار لابد أن تراعى. فهذا طبعا حال العرب في الجاهلية. أما عن حسب قريش خلاص يا إخوة، فبيانه في سؤال وفد ربيعة أبا بكر عن نفسه فقال أنا من قريش. وفد ربيعة سأل أبو بكر الصديق قال من أين أنت؟ قال من قريش. قالوا بخ أهل الشرف والرياسة. فمن أي قريش؟ قال من ولد تيم بن مرة. قال أمنكم قصي الذي كان يدعى مجمعا؟ قال لا. قال منكم هاشم الذي هشم الثريد لقومه الذي كان يطعم الحجاج؟ قال لا. قال فمنكم شيبة الحمد عبد المطلب مطعم غير السماء الذي كأن وجهه القمر يضيء في ليلة الظلماء؟ قال لا. خلاص فعله طبعا. فقال له لترى ان هذا كله بيذكر المآثر التي كانت عندهم. خلاص فقال لهم ان حاله طبعا يصدقه. قدمت قومه فوجدته يسمونه الصادق الامين، فقلت ما كان يدع الكذب على الناس ويكذب على الله. كان امينا في الارض، ومن كان امينا في الارض فهو امين في السماء. فعجبوا من قوله وتركوا. بخلاصه الاقوال يا اخوه، الإيمان حسن الخلق. من زاد عليك في الخلق فقد زاد عليك في الدين. هذه الأخلاق التي كانت عندهم لما جاء الإسلام وهذبها، أصبحت هذا الأمر يفعله المرء تدينا لله تبارك وتعالى، يبقى زادهم هذا شرفا وعلوا على منزلتهم وعلى مكانتهم. لكن طبعا الرسول قال خياركم في الجاهلية خياركم في الإسلام إذا فقهوا، إذا تعلموا الدين. فإن شاء الله هذا طبعا المحاضرة الثانية. إن شاء الله المحاضرة الثانية سوف تكون معكم الأسبوع القادم. قدر الله لنا البقاء واللقاء. رجاء المحافظة على دروس السيرة، كما قلنا مهمة جدا. سنعرف نبيه صلى الله عليه وسلم، وذلك كل درس في السيرة تزداد حبا لنبيك صلى الله عليه وآله وسلم. جعلنا الله وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدرس الماضي